بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الدرس الجديد في سلسلة جافا اف اكس. وسمحوا لي شوية الصوت ديالي مدعدع، عطاني شوية البرد. اليوم ان شاء الله غنتعلموا كيفاش ننتقلوا من فوناتر لأون اوتر فوناتر، وغنقادو في البروغرام ديالنا شي مسائل. قبل ما نكري اون نوفيل سين غنقادو واحد 3 ديال الامور. المسألة الاولى غنحذف هاد اللابيل، ما بقيتش محتاجها. دابا راه ولينا غننتقلوا من سين لسين اذا كانوا المعلومات صحاح، وغنافيشي اون بواط دو ديالوج اذا كانوا المعلومات غالطين. اذا جميع المسائل اللي فيها اللابيل غنحذفها. دونك اللابيل هنا ضفتو للكونتينر ديالي غنحيدو، وهنايا في وسط الايف ماشي هادشي اللي بقيت باغي. وباش نحيد هاد لي زيرور هنا غنحل لاكولاد هنا ونسدها، ولا ميم شوز في الاز نحل لاكولاد ونسدها. وباقي هنا دابا ندير شنو غيدا اذا كانت هاد الكونديسيون متحققه، وشنو غيدا اذا ما كانتش متحققه. اذا هاد لابيل تخلصنا منه ونحيدها تم لامبورطاسيون هنايا. المساله الثانيه بلاصه ما نبقى نزيد هنا كل اليمون بوحدو غنزيدهم دقه وحده. لا ميثود اد كتزيد ليا كل واحد بوحدو. كاينه اون ميثود اد اول كتضيفهم كاملين مره وحده. فغنجي هنايا فوق وغندير روت بوان جيت تشيلدرن بوان، وغنستعمل لا ميثود اد اول، وهنا غنزيد ليه هاد لي نون كاملين. غنزيد تي اكس تي نو لي فيرغول، نزيد تي اكس تي مو دو باس فيرغول بي تي ان فيرغول بي تي ان كيتي بوان فيرغول. الوغ هاد لا لين هادي كتعوض هاد لي 4 لين كاملين باش الكود يصغر واحد شويه، ميبقاش الكود كثير. المساله الثالثه كاينه واحد الخاصيه في نيتبينز، وهي انه اذا كان واحد الكود ما بقيتيش باغي تشوفو غير معمر عليك الدنيا، فيمكن لك تجي لهاد الناقص اللي كتبان هنا وتكليكي عليه وتخبي داك الكود. فمثلا هاد لامبورطاسيون هادي معمر الدنيا هنا صافي، فاش كنامبورطي شي حاجه تزاد بلا ما بقى يبانو ليا هنايا، فانا كنحيدها. ولا بغيتيها تعاود تبان كتكليكي على زائد، شتا ناقص كتخبيها، زائد كتافيشيها. اذا لامبورطاسيون مبقيتش باغيها تبان، لا ميثود مين هنا مبقيتش باغيها تبان. هاد لو بوطون كيتي صافي راه الكود ديالو كامل مبقيتش باغي يبان، هو البوطون كيتي دابا الكود ديالو كامل مخبي هنايا. ايوا دابا نجيو للمساله ديال نكريو اون دوزيام فوناتر. المسائل اللي احتاجيتها في لا بروميير فوناتر هي اللي غنحتاجها هنا، وغنعاود نفس الخدمه تقريبا. اول حاجه غنحتاج ان كونتينر، فغنجي وسط هنايا وغنكريي ان كونتينر. دونك غنكوبي هاد لا لين هادي، عارفين كرييت الكونتينر ديال لا بروميير فوناتر، غنكوبي وغنجي دابا وسط الايف لان الخدمه كامله تكون اذا كانت الكونديسيون متحققه. اذا كلشي غنديرو وسط الايف، غنجي وسط الايف وغنكوبي الكود، ولكن هاد المره ما غنديرش في بوكس، غندير اش بوكس يعني اوريزونتال. الت اونتري امبورتي اش بوكس. في بوكس كيعرض ليا لي كومبوزون دون فاسون فيرتيكال، اش بوكس كيعرض ليا لي كومبوزون دون فاسون اوريزونتال. وكتلاحظوا هنا واخا مسمي هذا روت ومسمي هذا روت ما دارش ليا اشكال. علاش؟ لان هاد الروت هادي سي اون فاريابل لوكال كتخدم بها غير وسط الايف، فما كديرش مشكل. الا جيت مثلا هنايا كونترول سي وجيت تحت منها كونترول في، هنا غدير لي مشكل لان مسمي روت ومسمي روت. هو يقول لك فاريابل روت is already defined in class، يعني كيقول لك هاد لا فاريابل ديجا دايرها في لاكلاس، ما عندكش الحق ديرها هنا. ولكن الا كانت وسط ان اوتر بلوك بحال وسط الايف هنايا راه خدام بها غير وسط الايف. الا خرجتي لبرا هنايا ودرتي روت راه ما كيعقلش على هادي، كيقصد دابا هاد الروت هادي اللي كاينه هنا. وباش ننتبهوا لها انتم شوفوا كي ملونه بالخضر بحال هادي، اما هادي ما ملوناش بالخضر، هذا هو الفرق. مزيان، هذه المساله الاولى اللي غنحتاجو الكونتينر. المساله الثانيه غنحتاج ان اوبجي من لا سين. كيما هنا كرييت اون سين، حتى هنا خصني نكري اون سين. اذا غنجي نكوبي هاد لا لين كونترول سي، نجي هنا كونترول في، وتا هي ما غنبدلش لو نون ديالها، ما غنبدل والو هنا. لا سين لا سي اون سين جديده ماشي هاد لا سين هادي. والروت راه كيعتبر هذا الروت هذا الاش بوكس ماشي الفي بوكس، ولي ديمونسيون نديرهم لي ميم. بغيت نكبرها بغيتي مثلا دير هنا 600 هنا 400 ماشي اشكال. ثالث حاجه خصني ندير، خصني نحط هاد لاسين وسط البرايمري ستيج باستعمال نفس هاد لا لين اللي درتها هنا. فين هي؟ ها هي برايمري ستيج 7 سين. غنكوبيها وغنجي هنا دابا، يعني دابا كنقول لي برايمري ستيج حط لي فيه هاد لاسين هادي ماشي لاسين كبيره. باش ما تدوخوش هنا يمكن لي نبدل السميات، نسمي هذا روت جوج
ونسمي هذا سين جوج، ونسمي هذا جوج، ونسمي هذا سين جوج باش ما تدوخوش. صحيح حنا بدنا كاع السميات ونخرجوا من باب واسع. بهاد لي 3 لين هادو راه دابا يمكن لينا نفتحوا اون اوتر فونيتر اذا كليكينا على البوطون فاليدي. انا غنخدم البروغرام. ها هي الفونيتر الاولى، غندخل لو نون لو مود دو باس كوريكت اللي هما فوزي ونفاليدي. فكطلع هذا واحد ليا اون دوزيام فونيتر، ها هي كتبان كبر وما فيها والو. الوغ دابا خصنا نعمرو هاد لا فونيتر بي كومبوزون. فغندير فيها جوج ديال لي كومبوزون، غندير فيها دو بوطون كيرجعني لا سين الاولى وبوطون كيتي. فغنجي هنا ونكريي دي زوبجي، غنجي نكوبي عاوتاني هادو ها هما كونترول سي. الوغ الخدمه كتبقى تعاود دابا، هنا خصكم تكونوا ضبطتوا هاد الامور. غنسمي هذا بي تي ان روتور لان كيرجعني لا سين الاولى، وهذا بي تي ان كيتي ونسميه كيتي 2 يلا باش ما يتخلطش عاوتاني مع بي تي ان كيتي اللي كاين الفوق. مزيان الوغ هذا غنسميه روتور ا لا سين 1. هذا هو التكست اللي بغيتو يكون مكتوب فيه. مزيان اش خصني ندير؟ خصني نزيد هاد لي بوطون في الكونتينور. اذا غنجي ندير روت 2 بوين get children وندير لي هنا لا ميثود اد اول يلا تعلمنا، ونزيد فيها هاد لي دو بوطون بي تي ان روتور فيرغول و بي تي ان كيتي 2 او بوين فيرغول à la fin. صاي جي اجوتي لي دو بوطون للكونتينور ديالي. الا انغيستريت وخدمت البروغرام ودخلت عاوتاني لو نون فوزي لو مود دو باس فوزي فاليدي. ها هما لي بوطون شفتهم هما داو، وكتلاحظوا داروا دين فاسون اوريزونتال. علاش؟ لان دابا خدام بالاش بوكس، والاش بوكس قلنا كيستف ليا لي كومبوزون ديالي اوريزونتالمون ماشي بحال الفي بوكس اللي كيستفهم فيرتيكالمون. دابا غير الا كليكيت على لي بوطون ما كيديروا والو لان مازال ما درتش لهم لا جيستيون دي زيفينمون. او غندير لا جيستيون دي زيفينمون كيما درناهم في السابق باستعمال لا ميثود سيت اون اكشن. ها هي هنا فغنجي للبوطون روتور فغندير بي تي ان روتور بوين سيت اون اكشن، والداخل غندير ليه نيو اون كلاس انونيم كما تعلمنا في الفيديو السابق او الفيديو اللي قبل منه. ايفنت هاندلر اوكي هو كريا ليا لا ميثود هاندل ونحيد هاد الكود اللي كيتجينيرا. ايوا ويلا كليكيت على البوطون روتور اش بغيتو يدير؟ بغيتو يبدل ليا لاسين عاوتاني يرجع ليا لاسين الاولى. فاون لين اللي غديرها ليا برايمري ستيج بوين سيت سين. هاد لا ميثود هي اللي كتبين ليا اين فونيتر اللي بغيتها تافيشا في لو ستيج سيت سين. ودابا بغيتو افيشي ليا لاسين ها نتوما كتلاحظوا بالخضر لاسين اللي الفوق هادي يعني لاسين الاولى. هاد لاسين هادي راه هي لاسين الثانيه. دابا درت لي افيشي ليا لاسين الاولى. مزيان وندير لو بوطون كيتي قبل ما نخدم بروغرام عاوتاني. دونك بي تي ان كيتي 2 بوين سيت اون اكشن والداخل نيو ايفنت هاندلر. حيد الكود وغندير لو ميم كود اللي استعملت في البوطون كيتي اللي داز. دونك سيستيم بوين اكزيت 0 الوسط. صاي ساينا البروغرام ديالنا خدمو. فوزي اللي كان مازال حفظت سميتها هو حفظها فاليدي. انا كتبت هنا السميه غلطه كونوا اكيدين. علاش؟ لان كندير فاليدي وما كيطرا والو يعني راه كيجي لهاد الاز هادي وهاد الاز هادي خاويه فما كيطراش شي حاجه. دابا خصني نعاود السميه هنا غلطت في شي حرف وقيله. دونك فوزي فاليدي عملوا عكسايا زين حذفتها هادي فوزي المشكله داير مكليكي على بوطون اللي كيدير ليا الخ ماجيسكول فكنت كنكتب داكشي بالمقلوب. فاش كان بغيت نكتب ماجيسكول كيكتبها ليا مينيسكول، فاش كان بغيت نكتب مينيسكول كيكتبها ليا ماجيسكول. صاي نعاود من الاول فوزي دابا مقاده فوزي فاليدي على سلامتنا. اذا كليكيت دابا على روتور على سين 1 كتلاحظ هو رجع ليا لا سين 1 نعاود نفاليدي. اذا كليكيت على كيتي يخرج ليا من لابليكاسيون ديالي. دونك راه سا مارش مزيان. دونك نشرح رابيدمون اشنو زدنا في هذا الفيديو هذا. فالمسائل اللي زدناها كامله كاينه وسط هاد الايف هادي. دونك هاد الكود هذا كامل هو اللي زدنا في هاد الفيديو هذا. اول حاجه زدنا ان كونتينور ديال لا دوزيام سين. كرينا ان اوبجي من لا دوزيام سين حطينا ديك لا دوزيام سين في ستيج اللي هو برايمري ستيج. مزيان هاد لي 3 لين هادو
راه كافيين باش نكريي اون دوزيام سين. مزيان، خصني نزيد دي كومبوزون في هاد لا سين. فكريت اول حاجه دو زوبجي بوطون وضفتهم في الكونتينور ديالي اللي هو دو باستعمال لا ميثود اد اول. انا ضفتهم بجوج. كيبقى ليا دابا غير نجيري لي زيفينمون، يعني لو كليك على هاد لي دو بوطون باش كنجيريه بلا ميثود سيت اون اكشن ولا ميثود هاندل باستعمال اون كلاس انونيم هنايا. وبغيت لما نكليكي على لو بوطون روتور يبدل ليا لا فونيتر عاوتاني، يرجع ليا لا بروميير فونيتر. كنديروها باستعمال لا ميثود سيت سين ونعطيه هنايا كوم بارامتر لا سين اللي بغيتها تولي كتبان ليا في الستيج ديالي اللي هي لا سين الاولى. وبتا انكيتي راه تكلمنا عليها من قبل. كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.